إجابتي ممكن تكون مختلفة شوية، لأن زمان كنا ممكن نحكم على الكانديديتس من خلال السي فيز أو الكفر ليترز اللي بتتبعت لنا، أو من خلال الإجابة على التاسك اللي هو بيعمله. النهارده في عصر الاي اي بقى صعب جدا ان انت تحكم على كانديديت من خلال السي في بتاعه، لان السي في بيبقى مكتوب عن طريق الاي اي، فتقريبا بيبقى موجود فيه كل الكي ووردز اللي انت محتاجها، او كل الحاجات اللي انت محتاج ان انت تعرفها عن الكانديديتس بشكل ممكن ما يكونش فيه ترانسبيرنسي، او ما يكونش فيه او ما تكونش عندك الكونفيدنس في الشخص او السي في دوت. فبالتالي اللي اختلف تماما ان انت بتركز كويس قوي في الاتش ار انترفيو، بتسأل أسئلة ريليتد بالجوب، ريليتد بالانفايرمنت او الكالتشر بتاعتك، وبالتالي بتقدر ان انت تحدد الديفلوبر دوت اذا كان هيفت في الكالتشر او هيفت في البوزيشن دوت ولا لا. فبالتالي اي ثينك ان الهايرنج بروسيس بقت اكثر تعقيدا واكثر اطاله في عصر الاي اي عنها في العصور اللي قبل كده، اللي هو قبل الاي اي.